أهلا وسهلا بكم متابعين قناة هواياتي. النهاردة بديت موسم جديد وتركيبات جديدة. حبيت أشارككم بعض التركيبات والأفكار اللي أنا هعملها إن شاء الله الموسم ده. احنا هنا عندنا الزوج، هذا زوج الزبرة فينش، طيور عصافير زبرة فينش من طيور الزينة. اليوم أول مرة أختار الأزواج، وطبعا احنا عندنا الفحل هنا اللي هو الذكر هاف أورنج، بيبقى عبارة عن الصدر أورنج وأورنج بريست وبلاك بريست، فإحنا بالدارجة كده بنقول عليه هاف أورنج، ولون جسمه بيكون جراي. والنتية أنا اخترتها هي سبلت يعني سبلت أورنج بريست وسبلت بلاك بريست في نفس الوقت، على أساس أطلع من التركيبة ديت بعدة احتمالات. أول احتمال وهو طبعا الأقوى إنه يطلع الإنتاج فيه هاف أورنج، يعني يكون الطفرتين كاملين في التير واحد، أو إنه يطلع أورنج بريست سبلت بلاك بريست، أو يطلع بلاك بريست سبلت أورنج، يعني هيطلع منها عدة حاجات. بس أنا اخترت في التركيبة يعني الأحجام، أطور من الأحجام والمنايير وأعدل فيهم في الإنتاج إن شاء الله. طبعا لو أول مرة بتشوفنا ووصلت لحد هنا، يا ريت بقى تعمل لنا اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد من قناتنا. ولو عجبك المحتوى وفكرته، يا ريت تعمل لنا لايك، عشان اللايك بيشجعنا على التصوير وعلى المزيد من الفيديوهات. طيب هنا الأنواع دي أو النوع ده من الزبرة هو خط احنا نسميه خط الأورنج. بيكون في إنتاجاته العديد من الطفرات، يعني بتكون في التركيبة العديد من الطفرات. يعني ممكن نحط إذا حبينا نكمله بقى للفول أورنج، يعني الفحل ده هاف تلاقي فيه شوية الهاف أورنج، يعني بيكون بلاك بريست وأورنج بريست زي ما اتكلمنا. من علاماته بيكون خط الديل لو ركزنا عليه بالطول وباللون الأحمر أو الأورنج كده زي ما هو واضح. إذا حد يركز مع ديل الفحل، طبعا اللي ما يعرفش الفحل من النتية، الذكر اللي بيكون اللي جوه والنتية اللي هي بتكون بره ديت. ده بيكون لون الصدر كامل اورنج اهوت، بس يكون فيه ابيض في الخطوط الزبرة، الخطوط اللي بالعرض دي يكون فيه ابيض، فهنا بنقول عليه هاف اورنج بلاك بريست سبليت اورنج بريست. لو دخلنا عليه طفرة ثالثة اللي هي البلاك فيس، بنعمل بتروح العلامات البيضاء اللي تحت المنقار دي، وبيكون كله باللون الأورنج، وهنا بنقول عليه فول أورنج. تركيبة ممتازة، ونحاول نطور من طيورنا منها وفيها، يعني بننتقل. طبعا هنا الطيور أول يوم وأول ساعة ليهم مع بعضهم، فبيحاولوا يعني بيتعرفوا على بعض زي ما بيقولوا كده. لسه بيتعرفوا على بعضهم، وهنشوف الفيديو هيوصلنا ايه والكاميرا هتصطاد لنا ايه دلوقتي. طبعا هنا الفحل بيحاول يعرفها على نفسه يعني. المرحلة دي أول يوم اللي هي بتبقى مرحلة التوالف زي ما بيقولوا، تعرفوا على بعضهم، يبدأوا يتوالفوا على بعض. بنركب لهم العش، هو ده طبعا نركب لهم
العيش اللي هو ده عشان يدخلوا جواه. نحطه بالطريقة دي هنا، بيبقى ظهره من بره والفتحة من جوه عشان يبدأوا يباتوا فيه. بنحطه طبعا احنا من غير مواد تعشيش، يعني من غير الخيوط اللي احنا بنحطها. وبعد كده بنبدأ نحط لهم خيوط تعشيش. يبدأ الذكر يبني البيت والنتية تبدأ تبني البيت، ويبدأوا عملية التزاوج والتكاثر والأنثى تقوم بوضع البيض. وبعد كده يبدأوا بقى البيض يقعد 14 يوم ويفقس، زي ما شرحنا قبل كده في مواضيع البيض. يقعد 14 يوم ويفقس، وبعد كده الفأس يقعد 14 يوم ويبقى فرخ. بعد كده يقعد 14 يوم ويبقى كامل الريش وكامل، ويخرج ياكل بنفسه ويعتمد على نفسه. بنبدأ نعزلهم بعد كده. أتمنى أن يكون الفيديوهات بتاعتنا بيكون فيها حاجة أو معلومة حد بيقدر يستفيد فيها. ويا ريت من اللي بيشوف الفيديوهات بتاعتنا أي سؤال يطرحوا لنا في التعليقات تحت عشان نجاوب عليه. أي سؤال عشان نجاوب عليه، ونحاول نفيد الناس. ونحاول طبعا من أسئلتكم بنتعلم. يعني ممكن سؤال يجي أنا معرفوش، ممكن سؤال يجي أنا معرفوش، فأبدأ أبحث عنه وأبدأ أشوف وأقرأ وأتعلم وأعرف الإجابة وأجي أجاوبك. فكلنا بنتعلم من بعض. طبعا هنا الفحل ممتاز، شكله ممتاز، وقفته ممتازة، سبحان الله، حلو مش وحش. وإن شاء الله بينتجوا لنا شيء جميل بإذن الله، ينتجوا لنا حاجة بإذن الله ممتازة. نتمنى من ربنا أن يكون بداية موسم خير علينا وعلى المربين الزبرة وعلى مربين الكناري وعلى كل المربين وعشاق طيور الزبرة وطيور الزينة عموما. يعني يكون موسم كله خير على كل الناس. والله نتمنى، يعني نتمنى للناس كلها الخير إن شاء الله. طبعا بيكون التعريف من الفحل أكتر من النتية. يعني هو اللي بيبقى عايز يتعرف. النتية دايما تبقى خايفة، كحل أي زوج. يعني أي زوج أول ما بنحطهم مع بعض بيبقوا بالطريقة دي لحد ما يحصل عملية توالف. ممكن عملية توالف تحصل في دقيقة، ممكن تحصل في يوم، ممكن تحصل في أسبوع. إحنا ونصيبنا، إحنا ونصيبنا معا. طبعا صوت التغريد ده صوت الذكور في الزبرة، صوتهم جميل. التغريد دوت هو يعني لغة الكلام بتاعتهم. الأصوات اللي انتم سامعينها دي هي لغة الكلام. طبعا هنا الأنثى بتكون
الاختيار اللي أنا اخترته حاملة للطفرات وليست ظاهرة عليها، وشرحناها قبل كده اللي هي الفحل ظهر عليه الطفرات، يعني هو اورنج بريست وبلاك بريست، والنيتيا سبلت بلاك بريست وسبلت اورنج بريست، يعني حاملة للطفرات ومش ظاهر الالوان عليها. هنا طبعا في التركيبة ديت مع نقل الجينات، طبعا المعلومات الوراثية عبر الجينات بيتنقل، مثلا ممكن يطلع في الانتاج العصفور ياخد من الام والاب، ياخد السبلت من الام وياخد الطفرة من الاب، فيكملوا وتطلع نفس الطفرة. ممكن الطفرتين مع بعض، اللونين مع بعض يعني يطلعوا. ممكن لون ياخد من الاب وما ياخدش من الام فيطلع سبلت، ممكن ياخد من الام وما ياخدش من الاب فيطلع سبلت. ممكن يعني احتمالات كتير في الانتاج يطلع شكل الاب، يطلع شكل الام، يجمع الطفرتين مع بعض. ان شاء الله يعني نحاول بعدين نشوف انتاجهم، ان شاء الله بيكون جميل. وربنا يوفقنا بإذن الله، يوفق الجميع. وما تنسناش طبعا يا جماعة، احنا فيديوهاتنا يمكن معلش قليلة شوية، لكن على قد معلوماتنا كل ما بيحصل حاجة جديدة معانا بنحاول يعني نشاركها معاكم. يعني اي جديدة او اي حاجة عندنا بنحاول نشاركها معاكم. ونتمنى يكون الفيديو عجبكم، نتمنى يكون استفدتوا بأي معلومة، ونسيبكم على خير. ما تنسوناش في اللايك وفي الشير وفي تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من قناة هواياتي. ونحط لهم العيش دلوقتي ونشوف ايه اللي هيحصل. طبعا احنا هنا لما حطينا العيش بيحصل ان يعني ليكوا بيت، فيبدأ الذكر يغرد اكتر للأنثى. زي ما انتم شايفين. طبعا طالما مفيش خناق ومفيش ضرب ومفيش يعني مفيش ازعاج، تبقى الامور ان شاء الله كويسة. ولما احنا الواحد لو عشان بيتكلم وموجود ممكن تحصل عملية التزاوج بسرعة ويتوالفوا على بعض ان شاء الله. اترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.